كيبدا الفيلم ديالنا اليوم مع هذا الصياد، وكان عنده واحد الحلم، وهذا الحلم هو يقري ولده ضياء باش يولي طبيب وما يخرج الصياد بحاله. وفي واحد النهار غيخرج ضياء من المدرسه وغيكون معاه الاب ديالو، وشويه غتهجم القوات ديال المتمردين على القريه وغيهربوا بالزربه للدار ديالو، وغتبدا القوات تقتل في الاهل ديال القريه. وغيفكر هذا الصياد يدافع على الزوجه ديالو وولاده، وهذا الصياد كانت سميتو سولومون، وغيحاول يخرجهم من القريه ولكن غيشدوه المتمردين، وغيغوت على ولده ضياء باش يهرب مع الام ديالو والاخوات ديالو، وغيسيطروا هاد المتمردين على القريه وغيبداو يعذبوا في الاهل ديالها وغيقطعوا الايدين ديالهم. وغيجي الدور ديال سولومون، وقبل ما يقطعوا ليه ايديه غيقول لهم القائد ديال المتمردين حبسوا، حيت سولومون عنده بنيه جسمانيه قويه، وغيخدموه في المنجم. وغيبدا سولومون الخدمه، وفي وسط الخدمه غيشوف واحد من العمال القماصه وخباه على الجنود، ولكن غيعيط عليهم القائد وغيقول لهم حبسوا الخدمه، وغيقول لذاك الخدام عطيني الماس اللي خبيتي، ومن بعد غيقتلوه. وهنا غيبان داني ارشر واللي كان خدام جندي سابق في جنوب افريقيا، وكان خدام مهرب ديال الالماس، وغيكون عنده موعد مع واحد من المتمردين وغيبيع ليه الاسلحه مقابل باش ياخذ منه واحد الكميه ديال الالماس. ومن بعد ما خدا ارشر الماس غيتخبى في الزي ديال الصحفي وغيحاول يهرب الالماس من الحدود، ولكن القوات الحكوميه غتعيق به. وغيرد عليه ارشر وغيقول ليه بلي هو صاحب شخص مع الجنرال كوتسي، وهذا الشخص عنده نفوذ كبيره، ولكن الضابط ما غيعقلش ليه. وغيشدوه وغنمشوا عند سولومون اللي كان كيكمل خدمته في المنجم ديال الالماس، وغيلقى ماسه كبيره، وهاد الماسه كتسمى الماسه الورديه. وغيستغل الروينه اللي كانت نايضه في المنجم وغيخبي الماسه بين الصباع تاع رجلو، وغياخذ الاذن باش يمشي للحمام، وغيمشي يحفر حفره باش يخبي فيها الالماسه. وقبل ما يخبي الالماسه غيهددوا القائد ديال المتمردين بالفردي وغيقول ليه عطيني الالماسه. وفي هذه اللحظه غتهجم القوات الحكوميه على المنجم وغيضربوا القائد ديال المتمردين في عينيه. ووسط المعركه غيغامر سولومون وغيقدر يدفن الماسه، وملي غتوصل القوات الحكوميه عند سولومون غيهز ايديه وغيقول لهم بلي هو غير خدامنا، وغيسلم راسو وغيدو سولومون للحبس اللي كان فيه ارشر. وغيهضر قائد المتمردين مع سولومون وغيسولوا على البلاصه اللي خبى فيها الماسه وباللي هي اكبر ماسه شاف في حياته، وغيقول ليه سولومون باللي تحمق وباللي انت هو السبب باش مشات لي العائله ديالي. وغيرد عليه القائد ديال المتمردين وغيقول ليه باللي انت كذاب وباللي هو عارف سميتو ويقدر ياخذ الماسه منه وقت ما بغى. وغيسمعهم ارشر وغيقرر باش يولي صاحب سولومون وباش ياخذ الماسه. وملي غيخرج ارشر من الحبس غيمشي للقهوه اللي كيمشي لها ديما، وبالصدفه غيتلاقى مع ماديبون. ومن بعد ما هضروا مع بعضياتهم بزاف غتقول ليه ماضي بلي انت خدام مهرب ديال الالماس مع فانديكا، وهذا الشخص كانت كل عمليه ديال التهريب كدوز على ايده. وغيستغرب ارشر من السؤال ديالها وغيقول لها واش انت صحفيه، وغيعرفها صحفيه وغيخليها وغيمشي. وغتبعوا ماضي وغتحاول تعرف الاسماء ديال المهربين، ولكن ارشر ما غيجاوبهاش. وغيوصل سولومون للمقر تابع للامم المتحده وغيقلب على العائله ديالو والولاد ديالو وسط هاد اللاجئين، وغيعطي الموظف الاسماء ديال العائله ديالو ولكن ما غيلقاهمش. وغيهجموا القوات ديال المتمردين على البلاصه اللي هربوا لها الناس اللي كانت عندهم المعارك، وغيكون منهم العائله ديال سولومون. وغيقول ديال الام ديالو جربوا باش تقدروا تهربوا، ولكن المتمردين غيقدروا يشدوه وغيدوه معاهم. وغيسافر ارشر لجنوب افريقيا وغيكون كيتسنى الجنرال كوتسي وغيتلاقى معاه في المزرعه ديالو، وغيبداو يتمشاو وغيسولوا ارشر على الماسه اللي عند سولومون وباللي هو كيحاول ياخذها منه. وغيقول ليه كوتسي باللي غياخذ الماسه منه مقابل الماس اللي فشلتي انك تهربوا من الحدود. وغيحاول ارشر يتهرب عليه وغيقول ليه باللي الا كانت عنده الماسه بالحجم ديالها ما كانش غيلقاها في افريقيا. وغيقول ليه كوتسي يخرج ايديه ويشد التراب ديال افريقيا وغيهددوه، وغيقول ليه باللي افريقيا هي الموطن ديالك وما غتقدرش تخرج منها. ومن بعد هذا الشيء غيمشي ارشر لعند سولومون وغيلقاه خدام في وطيل وغيسولوا على الماسه الورديه وفين دفنها، ولكن سولومون ما غيبغيش يجاوبو. غيمشي وغنمشوا لعند ديا ولد سولومون واللي كان في المعسكرات ديال المتمردين، وغيترين مع الدراري الاخرين اللي كانوا معاه وكانوا كيدربوهم المتمردين باش يولوا معاهم. وغيقول لهم واحد من المتمردين باللي هو غيرجع منهم ابطال، وغيعيط على ديا وغيدربو باش يولي يقتل بلا رحمه. وغيمشي ارشر للقهوه وغتبان ليه ماضي وغيسلم عليها، ومن بعد غتسولوا على المهربين ديال الالماس وغتقول ليه باللي بسبب التهريب ديالكم الالماس كيموتوا بزاف ديال الناس الابرياء. وارشر ما غتعجبوش الهضره ديالها وغيقول ليها باللي انت كتعاونيني في تهريب الالماس حيت كتشري المجوهرات اللي كتصاوب منه وانا وانت بحال بحال. وغتعصب مادي وغتمشي. وبعد ما دازوا الايام غتزيد المعارك بين المتمردين والقوات الحكوميه، وغيمشي ارشر للوطن اللي خدام فيه سولومون وكيحاول يعرف البلاصه ديال الماسه الورديه. وغيقول ليه ارشر باللي هو يقدر يعاونه باش يوصل للعائله ديالو، ولكن في المقابل يتشارك معاه في الماسه. وواحد شويه غتجي القوات ديال المتمردين للمدينه وغيوافق سولومون على العرض ديال ارشر وغيهربوا بجوج. وغيقول الارشر باللي خاصو يبقى معاه باش يقدر يهربوا من الهجوم. وغيوقع اشتباك بين المتمردين والقوات الحكوميه، وغيقدر ارشر بالخبره ديالو يخرج هو سولومون من وسط هاد الروينه ومن غير ما يتم القتل ديالهم. وفي الاخر غيسيطروا المتمردين على المدينه، وفي الليل غيتسلل ارشر وسولومون وغيوصل عليهم الصباح
وغيتموا غاديين غيوصلوا لواحد البلاصه اللي تابعه للامم المتحده. وغيبدا ارشر يقلب على مهدي، وملي غتبان ليه غيعرف على سولومون وغيقول ليها باللي هو غيعقد معها صفقه، وباللي هو غيوريها كاع المعلومات اللي كيعرف عن المهربين ديال الالماس، مقابل توريه كيفاش يوصل للعائله ديال سولومون. وغتسول على السبب اللي خلاه يعاون سولومون، وغتحس باللي كاينه شي حاجه مخبيه عليها، ولكن في الاخر غتوافق تعاونو وغتسافر معاهم لمركز اللاجئين في غينيا. وهذا المركز هو اللي فيه العائله ديال سولومون. وملي غيوصلوا غتاخذ مهدي تصاور للاجئين، وغتبان لسولومون الزوجه ديالو وغيسول على ديا حيت ما كاينش، وغيسولها وغتقول ليه باللي خداوه المتمردين. وغيتعصب سولومون ولكن غيجي ارشر يوقفه. وفي الطريق ديالهم فاش كانت غاديه بهم الطياره لسيراليون كان سولومون حزين على الولد ديالو، وغيقول سولومون الارشر قدام مهدي باللي داكشي اللي كتقلب عليه كاين وراه الديدان. وهنا غتعرف مهدي السبب اللي خلى ارشر يعاون سولومون. وملي غيوصلوا غتنوض مهدي مع ارشر حيت كيستغل سولومون باش يوصل للماسه الورديه، وغيطلب من ارشر تعطيه الحوايج ديال الصحفيين هو سولومون باش يوصلوا للبلاصه اللي فيها الماسه، ولكن ما غتبغيش. وملي غيحس بلي الماسه تقدر تمشي ليه من ايديه غيقول لها الاسرار ديال تهريب الماس، غيوريها الاسماء ديال المهربين والارقام ديال الحسابات البنكيه ديالو، وغيقول لها بلي ما تلوح حتى معلومه في الصحف تنوصل للماسه حيت يقدر يتقتل. وغتسولو ماضي وغتقول ليه الا ما وصلتيش ليها، وغيقول لها في هذه الحاله اكيد غيكون مقتول. ومن بعد غيتخبى ارشر وسولومون في الحوايج ديال الصحفيين. وفي الطريق غيدوي الصحفي مع ارشر وغيقول ليه بلي الصديقه ديالك مهدي متميزه في الخدمه ديالها، وقال ليه بلي كانت اول مره غيشوفها في افغانستان، وواحد شويه غيتفاجئوا بكمين داروه ليهم المتمردين. وغيقدر ارشر ياخذ مهدي وسولومون وغيهربوا، وغيلقاو في الطريق ديالهم بزاف ديال الفخاخ، وفي الاخر غيقدر يوصل بهم لواحد البلاصه وسط الغابات، وهاد البلاصه كتسيطر عليها القبائل. وغتهضر مهدي مع القوات القبائل وغيقول لهم بلي هي صحفيه، وغيقول لهم واحد بلي هاد الصحفيه كتفكر بالزوجه ديالو. ومن بعد غياخذوهم القائد ديالهم اللي غيستقبلهم وغيسولهم واش خاصهم اللي يعاونهم، وغيوريهم المدرسه اللي بناو والهدف منها، وباللي هو كيحاول يبدل من هاد الصراعات اللي كتوقع بسبب الالماس. وغيرتاح ارشر ومهدي وسولومون واحد شويه في هاد المدرسه، وغيشربوا بجوج مشروب محلي مصاوب من النخيل. وغتسولوا ماضي واش كيخطط يسرق الماسه من سولومون، وغيرد عليها وغيقول لها بلي الماسه هي الحل الوحيد باش يخرج من افريقيا. وغيكمل الهضره ديالو وغيقول لها بلي هو كان جندي سابق في جنوب افريقيا، وبلي شاف بوه والام ديالو كيتقتلوا قدام عينيه. وفي هذا الوقت غتعاطف مع مهدي وغتبدا العلاقه بيناتهم. وفي النهار الاخر غيمشوا في الطوموبيله مع مول المدرسه، وفي الطريق غيتم اطلاق النار عليه من طرف اطفال تابعين للمتمردين، وغيسوق بهم ارشر بالزربه وغيوصل بهم لوحده عسكريه فيها الجنرال كوتسي. وغيشوف ارشر الحاله ديال مول المدرسه وغيودوه، ومن غيبان الجنرال كوتسي واللي غيقول ليه بلي القوات ديالو غتهجم على المنطقه اللي فيها الالماسه، وبلي خاصو ياخذ الالماسه من سولومون ويعطيها ليه. وغيخرج ارشر وغيمشي عند سولومون وغيقول ليه بلي خاصو يتسناه ورا الخيام، وغيمشي عند مهدي وغيطلب منها تلاهي الجندي اللي حارس الاسلحه تيسرق الاسلحه المحتاج. وغتحاول ماضي تدخل معاهم الغابات ولكن ارشر غيرفض، وغيقول لها بلي يمكن لها تنشر المعلومات اللي عطاها، وهو غيحاول ياخذ الماسه وغتنفذ الطلب ديالو وغياخذ الاسلحه من المخزن. ومن بعد هذا الشيء غتودع سولومون، وارشر غيضحك معاها وغيقول لها بلي هو ممكن يلقاها في الحياه الثانيه. وغتصوروا ماضي وغيكمل ارشر هضرته وغيتمنى لها تزوج بواحد مناسب ليها، وغتضحك وغتقول ليه بلي عندها بزاف ديال الخوات مزوجين بشخصيات مناسبه، ولكن هي كتفضل تاخذ القرارات براسها. وغتعطيه النمره ديالها وغتقول ليه بلي هي كتسنى المكالمه ديالو وغتودو. ومن بعد غيتحرك ارشر وسولومون وغيدخلوا للغابه، ووسط هاد الغابه غيطراو لهم مواقف صعيبه، ولكن في الاخر غيقدروا يوصلوا للمنجم اللي فيه الماسه. وغيوري سولومون البلاصه ديال الماسه، وغيقول لي ارشر بلي هو غيعيط للجنرال كوتسي باش يهجم بالطيارات على المتمردين. وغيتعصب سولومون وما غيبغيش، وغيقول لي بلي ممكن يكون ولدو ضيا معه، ولكن ارشر غيقول لي بلي هو اللي كيتحكم في الموقف وبلي خاصو يبقى حداه تيهجموا الطيارات. وغينعس ارشر ومن غيفيق ما غيلقاش سولومون، وغينزل للمنجم باش يقلب عليه، ولكن سولومون غيكون وسط المتمردين وغيقلب على ولدو ديا وغيلقاه، وغيحاول ياخذو من وسطهم، ولكن ديا غيبدا يغوت وغيقول على باه بلي هو من الاعداء وغيشدوه. وفي الصباح غيعطوه القائد المتمردين، وهذا القائد هو اللي كانوا ضربوه بسبب الماسه الورديه، وكان كيقلب على سولومون وغيقول ليه بلي هو حفر بزاف في المنجم وما قدرش يعرف بلاصته، وغيهدد سولومون بالولد ديالو ديا وغيقول ليه بلي غيقتلو. وفي هذا الوقت غيجوا الطيارات وغيهجموا على المنجم، وغيتبادل ارشر اطلاق النار مع الجنود، وغيقدر سولومون يعتق ولده ويقتل قائد المتمردين. وغتسيطر قوات كوتسي على المنجم، وغيقول كوتسي لارشر بلي خاصك تقنع سولومون يورينا البلاصه ديال الماسه، وبحيله ذكيه غيفهم ارشر سولومون باش ما يقولش لهم البلاصه ديال الماسه. وغيمشوا للبلاصه ديال الماسه وغيوهم سولومون كوتسي بلي الماسه ما كايناش. وفي هذه اللحظه وعلى غفله غيتشابك ارشر وسولومون مع كوتسي والقوات ديالو، وغيقدر ارشر يقتل كوتسي ولكن غيتصاب بطلقه في الصدر ديالو. ومن بعد ما غيخرجوا الماسه غيلقاو ديا هاز عليهم السلاح
وغيهضر مع سولومون وغيقول ليه بلي هو باه وكان كيديه المدرسه باش يولي طبيب، وغيفكر بالام ديالو والخواتات ديالو، وغيتعاطف مع ديا وغيرجع للشخصيه ديالو الحقيقيه، وغيقول لي بارشر بلي خاصهم يحيدوا من هنا حيت كاين هجوم عليهم وغيقدروا يهربوا. وبعد فتره من الزمن غياخذ ارشر الماسه من سولومون وغيكملوا طريقهم، وغيتصل ارشر بصاحبه الطيار باش ياخذهم من غينيا، وغيقول ليه بلي غيتسناهم فوق الجبل. وملي غيعرف الطيار بلي مع سولومون وولده غيقول ليه يتهنى منهم، ولكن ارشر ما غيبغيش. وملي كانوا طالعين في الجبل غيهز سولومون ارشر حيت ما بقاش قادر يمشي، وغيتحرك به الفتره، ولكن غيغوت عليه وغيقول ليه وقف وغينزلو. وفي هذا الوقت غتجي الطياره، ولكن ارشر غيبقى يتالم وغيلقى الجرح اللي عنده خطير بزاف، وغيعطي الماسه لسولومون وما غيبغيش سولومون ياخذها حيت كان واخد عليه فكره خايبه، وهذه الفكره هي انه كان كيتسحب وباغي يسرقها ليه. وغيضحك ارشر وغيقول ليه باللي بصح كان باغي يسرقها ليه، وغيعطي لسولومون نمره مهدي وغيقول ليه صوني عليها ملي تنزل من الطياره. وغيوقع هجوم عليهم وغيتحرك سولومون وديال الطياره، وغيتشابك ارشر معاهم وغيقتلهم، وغيهز التليفون وغيصوني المهدي اللي غتكون فرحانه بالمكالمه ديالو، وغيقول لها بلي خاصك تلاقاي مع سولومون في غينيا. وغتحس مهدي بلي هو مصاب وغتسولو على البلاصه اللي فيها وبلي هي تقدر تصيفط ليه المساعده. وغيقاطع ارشر الهضره ديالها وغيقول لها بلي خاصها توصل سولومون للندن وبلي سولومون غتكون مع الماسه. وغيكمل الهضره ديالو وغيقول لها بلي القصه ديالو قصه حقيقيه وممكن تكتبيها، وبلي هو فرحان حيت تلاقاها. وغيشد ارشر التراب ديال افريقيا وغتكون هذه هي النهايه ديال الحياه ديالو. غيتلاقى سولومون مع مهدي في لندن وغتقول ليه بلي خاصك تلاقى مع فان ديكاب باش تبيع لي الماسه الورديه، وغتمشي مهدي لبلاصه غابره باش تصور عمليه البيع. وملي غيتلاقى سولومون مع فان ديكاب وغيقول ليه بلي فلوس عندك ناقصين، ولا بغيتيني نكمل معك عمليه البيع خاصك تجيب لي العائله ديالي من افريقيا للندن. من بعد ايام غتجي العائله ديال سولومون في طائره خاصه وغيعطي الماسه لفان ديكاب، وغتنشر مهدي في الصحف تحقيق ديال الالماس المورد كيف ما اتفقت مع ارشر. ومن بعد فتره غيتم تكريم سولومون في برلمان جنوب افريقيا، وغتكون هذه نهايه الفيلم ديالنا اليوم.